بسم الله الرحمن الرحيم. نشكركم، نشكر قناتكم الموقرة تغطية هذا الحدث الأعظم. اليوم جمع كل الإعلاميين العراقيين والإعلاميين العرب لنقل صورة جميلة عن الإعلام العراقي من خلال مؤتمر سفراء الصحافة. طبعا شكر خاص للأستاذ محمد شوقي على هاي الفعالية، وشكر خاص لهيئة الإعلام والاتصالات، شكر خاص لرئيس الوزراء محمد الشياع السوداني، شكر خاص لكل الجهات اللي ساهمت بدعم هذا المشروع، المشروع الذي يهدف إلى نقل أفضل صورة للإعلام العراقي من خلال اللقاءات اللي راح تحدث الآن، من خلال الإعلاميين اللي حضروا، من خلال الفنانين، من خلال كافة الناس المشاركة بهذا المهرجان. طبعا الإعلام العراقي بالفترة الأخيرة أصبح إعلام حر ونقل صورة أفضل ونقل حقيقة لكل الأخبار. نعم، بالفترة الأخيرة أو بالفترة اللي كانت ما يعني تقريبا 2005 2006 كان الإعلام مسيس. الآن أصبحت قنوات كثيرة، لكن بدعم رئيس الوزراء، بدعم الأستاذ نقيب الصحفيين، الإعلام والاتصالات، يعني أصبح الإعلام له صوت مهم.